وهي ناري والبدويه مشات فيها، والبدويه غتاكل العصا بحال خوتها مع بناتها. وناري والبدويه مشات فيها. وعين السليخ اخوتي، واش عرفتوا شنو واقع في عين السليخ؟ دخلوا دخلوا دخلوا، بغيت كلشي يدخل يعرف. اليوم غادي نفرقع لكم الرمانه. اليوم هادشي اللي وصلني ما غاديش نسكت. وهذا message envoyé البدويه، message envoyé البدويه. البدوية ردي بالك ثم ردي بالك، تخطيط خطير، تخطيط خطير واللي غادي يصيفطك للحبس. دخلي تعرفي شنو واقع، دخلي تعرفي شنو طاري. المتشردة واسعة الفم، الاخت ديال البدوية، اشنو اللي جابها من قليطره؟ غادي تعرفوا كل شيء. ما جابهاش اخوتي، خوها مريض واخوتي، والسيد ما بين الحياة والموت، ونايضه قدامه مسكين الرقاطه ونايضه القتلى. وكنتمنى له انا الله يشافيه. بقى فيا انا ملي شفت الحالة ديالو، بقى فيا، طيح فيا النص ديك البنية اللي كانت كتبكي. الله يشافيه. فاحنا تنبقاو مسلمين، ودخلنا عليك بالله، خوك كيموت وانتي منوضه القتلى ومنوضه الرقاطه وكتخطي وكتوري لامك شنو دير لي هي المزهره. ودخلوا تعرفوا شنو باغيين يديروا للبدويه، دخلوا تعرفوا التخطيط اللي كيخطوا للبدويه وشنو غادي يديروا لها باش يصيفطوها قال لك للحبس. المهم بغيت كلشي يدخل اليوم. هادشي اللي وصلني صادم، هادشي اللي تبلغت به صادم اخوتي، ما كيدخلش العقل. الا كان الخاوه بحال هكا ينعل جد بوها خاوه، وما تنعممش، ما كنعممش على كل شيء. الا كان غير هاد المتشرده، انا كو كنت بحال البدوية نحرمها مدى الحياة، مدى الحياه. خاصكم تعرفوا دابا، شوفوا التخطيط اللي موصيه امي زهره دير. باغا قال لكم البدوية منين تمشي اشنو غادي دير ليها ام زهره. وهذا الشيء كامل طالع سيدي قال لك على واحد السيدة كانت معاهم، la vérité ولا la vérité، المهم بحال هكا كانت معاهم ورجعت مع البدويه. ايوا لقاتك الشيطانه، الا هي ما بقاتش معاك، كانت معاك وما بقاش، شافتك الشيطانه، حست بك شيطانه، حست بك مخرويده، حست بك ملاقيه السلوكه، بعدت منك، بعدت منك فعلا فعلا فعلا. اذا انتي يا واسعة الفم، انا غادي نفضح كلشي، غادي نحطو داكشي اللي وصلني غادي نحطو. خوتي الراجل مريض، واخوتي الراجل راه ما بين الحياة والموت، ما بين الحياه. نتمناو حنا الله يشافيه لوليداتو. راه الحالة ديالو خوتي راه ما كاين داكشي كامل، راه ما كاين لا طيحان ولا السيد مريض مريض، الله يشافيه. المهم نتمناو له الشفاء العاجل يا ربي، عنده وليدات الله يشافيه، الله يعافيه والله يشافي جميع المسلمين. هاد المتشرده اللي جات ونوضت قلبه، وشوفوا شوفوا اللي ما طاح لكمش نتوما على بالكم، شوفوا شنو باغا دير. قالت لك باش تحيد البدوية وتصيفطها للحبس، حرشت الام ديالها. وانا تنقول message envoyé البدوية، ويا كي تمشي لعين الصليخ غادي يديروا لك كيف ما داروا بناتك اختك. ولكن انت هاد المرة القضية يعني كاين انت اختك عطاوها قتل بناتك، ولكن انت لا، انت دخلت تسمعي شنو غادي يديروا لك وشنو كيخطوا، لان امي زهره راه معمره وتعمرت بالمزيان، عمروها كي السرسار. ام عينك غير فوكاش ترقبي، ام عينك غير فوكاش ترقبي. المهم اخوتي غادي نقول لكم تحياتي لكم ومساء النور عليكم بدون استثناء، المغاربة، الجزائر، تونس، العراق، كاع الدول العربية اللي كتفرج فينا كنشكروكم. الناس اللي كيدخلوا عندنا مرحبا والف مرحبا، والقدام كذلك مرحبا بكم والف مليون مرحبا. خوتي انا بيني وبينكم نقول لكم، انا الا كانت الخاوه بحال هكا حتى لهاد الدرجة تبغي توصلني للحبس وتغرقني فيه وتحسدني وتحقد عليا، انا بحال هادي غير مناقص منها. سمحوا لي، سمعوا البارح من اللي خرجت الام عباد الله، ودخلوا للتيك توك غادي تلقاو المقاطع بالمجان في التيك توك. وعاد زيد خوتها اللي في تطوان اللي قالت واحد الكلمه يا حبابي، والارض شق. واش عباد الله مرا. مزوجه، سمحوا لي انا غنقول هكا، بولادها بنسابها، وطلق ديك الهضرة وبسبب المتشرده، وهي كتضحك وكتقول لهم سمعوا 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 سمعوا. لمن كتقولها؟ كتقولها لسعيد ولد الغربه، لان هذاك راجل راه ماشي مراة. والمتشرده المسخوطه وملاقيه السلوكه، هذاك راه راجل. واش انت كتعايري مع راجل؟ واش انت كتحاربي مع راجل؟ والارشيف ديالك راه باقي خانز في اليوتيوب، في التيك توك. نسيتو الخير. اويلي امي زهره، اويلي على داكشي اللي سمعت البارح. انا صافي تشوكيت. اويلي عاد تحسبت لك 60,000 ريال. اويلي تغفرت الله صيفطكم فلوس وكتشديها وتدعي. امي زهره ما تكونيش منافقه، ما تكونيش كتبيعي راسك على وديت الفلوس. دابا تجي البدوية تعطيك 4000 تقلبي كلشي، ولكن لا، هاد المرة معمرينك، هاد المرة موصيينك شنو ديري. سمعوا خوتي مزيان، سمعوا شي حوايج اللي غادي يصدموكم. سمعوا المتشرده شنو ال plan اللي طيحت لامها، ال plan اللي قالت ليها. انا تنقول البدوية من الاحسن خوك الله يشافيه، ولكن خوك راه عارف شنو كاين، ما غاديش يقد يهضر مسكين، هو اصلا ما تيهضرش، والمشاكل عليه والقتله نايضه في جنبه. المراة الكبيرة في عوض ما تقول لبنتها لا اختي لا، نعلي الشيطان، حبسي عليا هادشي، انا ولدي مريض، وانتوما واللي جا كاين خوتو بزاف، اللي جا غادي يطلع عليه. ماشي منوضين القتلة ومحرشه الام ديالها وقالت ليها الا جات الوي عليها وموتي لها في عنقها وخلي الصطافي تجي تهزات ديها الحبس. سمعوا الوقاحة، سمعوا عباد الله الوقاحة فين وصلت. سمعوا شنو كتقول الام، وهذيك الام راه اللي قالت لها غديروا، لان دابا راها معاها وكتحرضها وكتعمرها. قالت ليها منين تجي الوي عليها، منين تجي الوي عليها وقول لهم دارت لي وفعلت لي وصنعت لي وطيحي وموتي لها في عنقها وخليهم يديوها للحبس. لان شوفوا الاخوة فين وصلت الوقاحة، باش تديني اختي وتدبر وتديني للحبس، ينعل جد هاد الاخوة. وسمحوا لي يا خوتي، سمحوا لي، المتشرده فيها شعلت العوافي من البارح اللي كتقول لك هي ما فيهاش داكشي كامل اللي كيقول لها سعيد. كل ما كانش ما فيكش ما تحطيش الام وقالت طلقت كلمة قدها قد السخط، وكلمه عباد الله اش غادي نقول لك، والبغله تولد عليها. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الاخت ديالها عاود اللي طلقت واحد الهضرة راه حشومه وعيب. واش دخلنا عليكم بالله يا العائلة اللي خليتو ارشيفكم في اليوتيوب خانز؟ غير نتوما سبحانك يا جليل، غير نتوما خنزتوا اليوتيوب المغربي على كبركم وخنزتوا اليوتيوب، ما خليتو حتى شي واحد ما عايرتوه، ما خليتو حتى شي واحد ما قلتو له الكلام الساقط. علاش ملي كان سعيد كيفورني عليكم يعطيكم الفلوس كان مزيان، ودابا ما بقاش مزيان؟ شنو اللي بدل؟ علاش؟ حيت عاق بك المتشرده، عاق بك داكشي. علاش ما بقيتيش صافي؟ منين عاق بك ما بقيتيش حاملاه. ادوي، واختك عطات مليون، اختك شفناها عطات مليون، وانت شنو عطيتي؟ يلا ورينا، جبدي لنا غير 20,000. نتيا اختك احنا شفناها عطات مليون، انت شنو عطيتي؟ يلا ورينا انت شنو عطيتي. بنتك ديك حولت العينين شنو عطات؟ اللي قلتي لاباس عليها وحاطه الفلوس في حجره وكتباها على عباد الله بجوج ديال الاورو، كتباها على عباد الله. واتيو هاد السيد، اتيو هاد السيد اللي جيتو كتخطو حداه، والسيد مريض، السيد مسالي، يعني ما عرفناش شكون السابق، وانتم منوضين الرقاطه ومنوضين تخطيطات وشنو غادي ديروا يعني نتوما بالكم غير في البدوية خصكم دغيا توصلوها للحبس. message envoyé البدوية، هادشي اللي تنقول لك راه صحيح، راه صحيح. message envoyé. الا مشيتي عولي على راسك، الا مشيتي عولي على راسك، خوك وما غاديش دوزيه، وتا شي واحد ما كيدوز خوتو، ولكن راه غادي تمشي دايرين لك واحد الخطة اللي انا غير قلت اللهم اني انذرت وبلغت، اللهم اني انذرت وبلغت. هادشي اللي كاين اخوتي، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الراجل مريض، هما جالسين كيتقاتلوا قدامهم. وبداك الكلام. وفعاود انت قلتي مشيتي ديري الخير، ديري الخير. دابا انت حنا شفناك ومشيتي باش تطلعي قانتك على ظهر اختك، مشيتي باش تطلعي قانتك على ظهر اختك ومخرجه واحد المراة اللي هي كبيرة عباد الله في عمرها 90 عام. عملوا ملي كان المشكل ديال فاتحة قالت لك عندي 90 عام، قالت لك عندي 90 عام. يعني نتوما ما بالكم المراة راه عندها 100 عام. انا في نظري عام الاول انا سمعت ملي كان المشكل قالت لك عندها 90 عام، داك الوقت قال لك عندها 90 عام هكا ولا كدا و90. دابا شحال عندها في عمرها؟ والسيدة شوفوا واش من كلام خارجه كتقول، واش من وعلاش هي فاتحة مسكينه صافي مشات. يعني قالت لكم انا ما باقاش نرجع. شوفوا كانت فاتحة دابا كرها جات، ولا حتى كرها جات. فاتحة الوحيدة اخوتي اللي مفروزه عليهم، انا نقولها لكم ونحيدها على قلبي، فاتحة الوحيدة اللي مفروزه على هاد الناس وعلى هاد الخوت، الاداب، الاخلاق، كل شيء فيها الله يعمرها السلعة. فاتحة فاتحة لا اقل ولا اكثر. هادو لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وراه كاينه واحد خوتها اللي في مولاي يعقوب، حتى هذيك السيدة داخله سوق راسها، حتى هذيك السيدة حدوديه وداخله سوق راسها. هاد المتشرده وزيد عليها لالتهم امي زهره، وزيد عليها السيدة اللي اختها اللي في طنجه كملاتها بديك الكلمة اللي طلقت قدها كتسخ. ودخلنا عليكم بالله، واش هذاك وجهكم ولا مسلفينو ولا ساعيينو ولا شنو؟ واش ما كتحشموش؟ واش ما كتقولوش الناس جمهور كيتفرج فينا؟ ادويو يا تريكه السعاين، ادويو يا اللي ارشيفكم خانز بالكلام الساقط. نعلة الله وعليكم، نعلة الله وعليكم يا مساخيط. غير البارح انت يا المتشرده وانت الام ديالك في المحكمة تدوزي فيها.